ده هو هوكا، عضو منظمة الاغتيال الحاصلة على الرقم 1 عالميا. بيكون قاعد لا بيه ولا عليه، وفجأة بتجيله البنت الصغيرة دي وبتقوله ازيك يا باشا، اخبارك ايه، اتمنى تكون بخير. قال لها ربنا يسترها عليك يا بنت، انجزي قولي لي جايه في ايه. فبتقوله انها جايه في شويه مهمات جديده جامده بوفتيكا. فما بيضيعش وقت فعلا وبيركب المكنه بتاعته علشان يتوجه لاماكن المهمات ديت وينفذها على طول. ما علينا. المهم على جانب اخر، على متن احد السفن العملاقه الفاخره، سفينه مهمه لدرجه ان على متنها موجود اكبر رجال الاعمال والعلماء في العالم كله. شفت كل اللي انا قلته ده؟ فكك منه. شايف دول بقى شويه حراس عاديين، منضم ليهم واحد مستجد جديد كده ملوش اسم فهنسميه الساموراي. المهم بقى يا معلم، كل الحراس الموجودين لسه مش واثقين فيه وفي قدراته على استعمال السيف، بيفضلوا يتنمروا عليه وعلى اسلوبه القتالي. الواد بيسكت. يا صديقي عادي، ان ترى وتسمع خير من ان ترى فقط. راجل ياض والله، احب انا الناس السالكه دي. المهم في قاع السفينه وعند رجال الاعمال اللي تحت، اللي تقريبا مفيش حاجه حرام الا وعملوها، بيكونوا قاعدين يلعبوا جيمين قمار على الماشي. بس فجاه الحراس بيمسكوا واحد منهم وبياخدوه في الضلمه، بيسمعوه جدول الضرب كله، ايش انصاص على بنيات على شلاليط. وبص يا سيدي بيعدموه العافيه. يعني هتقول لي ليه يا عم عمالين يضربوه؟ هقول لك علشان كان بيشغل دماغه وبيغش. المهم الواد بيقول لهم انا ما عملتش حاجه، ولكن فجاه الباب بينفتح قدامهم وبيخش ناس غريبه بيثبتوا 2 من الحراس بالسكينه. هو بيطلع ان العصابه دي عصابه اخوه اللي كان جاي علشان يدافع عنه. بس واحد من الحراس بيقول الله، شويه حساله من عصابه اورابيا جايين وعاملين فيها اشباح، ده احنا لو قمنا دلوقتي هنكفنكوا في الحاف. ساعتها اخو الواد اللي كان بيغش مسك 2 من الحراس وحفظهم جدول الضرب هما كمان. بيتف السيجاره على واحد من الحراس، وساعتها اقوى 2 من الحراس بيطلعوا الاسلحه بتاعتهم. الاول خد في وشه، قطع عصابه ترابيا هي كمان بتطلع اسلحتها والدنيا بتتقلب مجزره. بس الواد ما بيهموش، بيضرب واحد منهم بالعصايه بيطيره، بيوقع شويه من اصحابه، فبيقوم ناطط عليه وعمال يضرب فيهم كلهم لحد ما بيقتلهم بلا اي رحمه. ولما بقى العصابه بيشوفوا كده بيطلعوا يجروا. بس زعيم الحراس كان عنده راي تاني. على فين يا غالي؟ بيطلع السلسله بتاعته وبيصطادهم زي الفيران، وبعدها قام سحبهم لحد عنده وفضل يخنق فيهم لحد ما بيقتلهم. ساعتها واحد من الحراس بيكلم الساموراي اللي اسمه دايجو بالمناسبه، يعني هو بيقول له ايه يالا انت هتقعد كده بدون ما تساعدنا ولا ايه؟ اقف واثبت نفسك لينا، احنا الملوك الاربعه. بس فجاه اخو الواد اللي كان بيضربه بيطلع المسدس وبيضرب النار على رئيس الحراس. بس ساعتها دايجو بيظهر قوته الجباره، بيولع جرعه الاثاره، بينط ناحيه الطلقه وبسيفه بيغير مسارها، بينط عليه وبيقوم مقطع له المسدس بتاعه. ساعتها رئيس الحراس كان مصدوم من قوته، وكذلك تاني اقوى واحد فيهم. بيقولوا الحركه دي كنت بشوفها في السيرك وانا صغير. يا ابن الجنيه انت عملتها ازاي؟ لا انت لازم تقول لي بجد انت ازاي كده. ساعتها دايجو بيقول له لما تيجي تكلم عم الملوك الاربعه تكلمه باحترام يلا. الحارس بينجلط منه، خنزير خنزير ما فيهاش كلام يعني. ما علينا. المهم وعلى الجانب الاخر بنشوف الحراس اللي بيحموا خزنه الفلوس وكانوا فاكرين ان محدش هيقدر عليهم، غلابه والله. فجاه بينزل عليهم واحد من الديابه، بعدها بيخش وبيشوف بمنظار بيكشف الاشعه اللي تحت الحمراء، وبيلاقي ليزر كتير جدا عشان يمنعوا الحراميه من انهم يعدوا ويوصلوا للخزنه ويسرقوها. فبيتصل بشريكه وبيقول له الليزر ده عاوزين نخلص منه يا ريس. بيقول له بس كده من عيني، ثواني وبيكون قاطع السلك وبيقفل الليزر. ساعتها بيعدي براحته بقى وبيزق الباب وبيخش، بيلاقي كم فلوس، بس المنحوس منحوس حتى لو ركبوا على راسه فانوس. بيطلع ان في بنت قبله سبقته وعماله تعبي في الفلوس دي. اكيد مش انت لوحدك اللي عاوز تغرف وتعبي. الواد فعلا بيقدر يتعرف عليها وبيقول لها الانسه اكيد مش هتعرف تشيل كل ده لوحدها، اشيل معاكي بس النص بالنص يا موزه انت. لسه ما بتلحقش ترد عليه وبيحصل زلزال عنيف في السفينه، المكان كله بيتزلزل ودايجو بيروح علشان يشوف فيه ايه. اما عند الحراميه فبيكونوا بيفجروا حيطه السفينه وبينزلوا على سفينه صغيره عشان يهربوا من المكان. وبنرجع لدايجو اللي بيلاقي هوك عمال يكسر في المحرك بتاع السفينه، فبيقول له انت بتعمل ايه هنا يا عم انت؟ فهوك بينفض على الاخر وعمال بيشرب في عصير القصب. ايوه قصب يا صديقي، انت مش مصدقني ولا ايه؟ بيقول له انت عبيط يلا، ما ترد ولا عايز نعمل معاك الخبيزه؟ بطلنا الرايق مش بيفرق معاه وبيولع سيجارته من نار المحرك وبيدخل له نفسين. التدخين مضر بالصحه وبيسبب السرطان على فكره يا فنان. دايجو بيتعصب منه وبياخد وضعيه القتال، بيقول له اقبل يا غالي
غالي لو عايز تتنازل تعالالي. بس فجأة محرك السفينة بينفجر والسفينة بتتهز جامد. الانفجارات اشتغلت من كل مكان، وواحدة من الانفجارات دي جت في زعيم الحراس وبيطلب المساعدة منهم. بيكونوا لسه رايحين يساعدوه، بس الواد ده بيقول لهم سيبوه يا شباب، هو كده ولا كده هيبقى ميت، فلو خدناه معانا هيبقى وزن اضافي على الفاضي. وفعلا الاندال بيقتنعوا وبيمشوا وبيسيبوه. المهم عند هوكو دايجو بتكون العركة ما بينهم ايضا نار. دايجو بيقطع الارض من تحته وبيوقع هوكو وبيحط السيف على رقبته، بس ساعتها هوكو بيقعد يلهي في الكلام، وفجأة يا عيني على المفاجأة بيغفله وبيطير سيفه وبيسيب نفسه يقع للطابق اللي تحت. دايجو بيجري وراه، فبيقوم هوكو قاطع حبل سفينة صغير وناطط عليها وبيقدر يهرب فعلا. بس ليه يا عم تعمل كده؟ الجري نص الجدعنة برضه يا صديقي. المهم بيخلص اليوم على كده، وفي اليوم التاني بنشوف المحقق وهو بيسأل الشرطة عن هوكو واذا كان موجود ما بين الضحايا ولا لا، فبيبلغوا انه كل الجثث اتحرقت ومش باين لها اي ملامح، فلو عايز تركز قوي يدور. بنرجع بعدها الحرامية اللي بتكون قاعدة تتكلم عن هوكو، وبنعرف انه بيلقب بالرجل الاسطوري اللي قدر يقتل اكتر من 2000 جندي بنفسه، وعمل كده من 16 سنة بالظبط اثناء عملية سرية في برمودا، لذلك سمي بالشبح برمودا. اما دام هوك لسه عايش يبقى جميع اجهزة الاستخبارات في العالم هتجري وراه عشان تلاقيه، وفعلا ده اللي بيحصل. وبنروح لاحد المطاعم اللي بيكون فيه نفس المحقق اللي بيسأل عنه، وبيقول ايوه فعلا كان موجود هنا وكان بياكل كميات كبيرة جدا، ولما دخل واحد من الزباين قام سرق الموتوسيكل بتاعه ومشي على طول. فبيقول له هو بيجي هنا كتير؟ بيقول له اه يا باشا. ساعتها بيتصل على الرئيس بتاعه وبيقول له على كل اللي عرفه، وانه اكيد له علاقة باحتراق السفينة، وان بنسبة 100% هو موجود في اليابان دلوقتي. وعلى الرغم من المعلومات الكبيرة اللي جابها بيقول له ان هو مش هيكمل التحقيق في القضية دي، فبيقوم المحقق منفض له وقافل السكة في وشه. بعدها بنروح لجنازة الرئيس وبيكون حاضر فيها ابنه اللي هيتولى الرئاسة من بعده. هو بيخش دايجو فبيقول له ابنه انت ايه اللي جابك هنا؟ جيت بعد ما سبته ورحت عشان تقاتل واحد ما نعرفوش. بيقول له لو ما جبتليش راسه في 3 ايام هتزعل مني جامد. وفعلا دايجو بيمشي من المكان. المهم عند الحرامية وهم قاعدين عادي فجأة الازاز بيتكسر وبيخش عليهم بطلنا الجبار هوكا. بيقولوا له عايز ايه يا عم انت؟ بيقول لهم عايز اقتلكم. ساعتها واحد منهم بيضرب عليه العديد من الطلقات النارية، بس هوك بيصدها بسلاحه وبترد على الحرامية. فلما بيلاقي ان هم مش هيعرفوا يواجهوه فبيعتمدوا على الجملة الشهيرة الجري نص الجدعنة. بس بطلنا ابو دماغ ناشفة بيركب المكنة وبيوصل لمكانهم. او بيكونوا ماشيين بعربية عادي وفجأة بيظهر لهم هوك، بس يشاء القدر ان الشجر بيقع فبيخبط هوك في احد الشجرات، وطبعا بيتقلب على الجنب التاني. وبرضه نفس الحوار ده حصل مع الحرامية اللي بتفتكر انه خلاص مات، بس فجأة بيظهر لهم دايجو. الحرامية بيفتكروا انه جاي عشان ينقذهم، بس بيقول لهم لا والله انتوا ما كنتوش في بالي اصلا. ساعتها هوك بيقوم وبيقف ولسه واحد من الحرامية هيضربه بالنار، قال له دايجو لا اياك تضرب عليه نار، القتال ده بتاعي. الاتنين بيقربوا من بعض فبيسألوا هوك ايه اللي جابك هنا وعايز ايه بالظبط؟ بيقول انا جاي عشان اخد حق الزعيم اللي انت قتلته. وفجأة بيهجم عليه بس هوك بيعرف يصدها وبيمسك السيف بايده، وباليد التانية بيحاول يكسر له سيفه، لكن فجأة بيديله بالفاس بتاعه وبيطيره. بينزل على الشجرة اللي وقع، فبينزل الحرامية عشان يساعدوه، بس فجأة في عربية غريبة بتحضر في المكان. ايوه دي عربية المحقق. وفعلا بينزل من عربيته بيطلع سلاحه وبينشن على هوك وبيقول له سلم على الشهداء اللي معاك. بيطلب منه انه يقول ايه الجريمة اللي عملها. هتقول لي ايه الجريمة اللي عملها يا عم سايكو؟ هقول لك انه داخل الدولة دي بدون تصريح. المهم الراجل كان فاكر انه هيقاوم، بس عشان هوك كان حاسس انه عايز ينام بيسلم نفسه وبينزل على ركبته، وفعلا المحقق بيعتقله. وفي اليوم اللي بعده بيكون الحرامية مستغربين من حالة دايجو، بس واحد منهم بيطلع مثقف وبيقول لهم الموت بالنسبة له كان هيكون احلى واسهل، لان المقاتل بيكون عنده كرامة وعزة نفس عالية جدا، والخسارة بالنسبة له عقاب اصعب بكتير من الموت. وفعلا دايجو حالته كانت بتبقى صعبة جدا، ماشي عدمان خريان مدريان. المهم عند المحقق اللي قبض على هوكا بنشوفه هو بيكلم الرئيس بتاعه، والرئيس بيقول له مش قلت لك ما تتدخلش في المهمة بتاعتنا يا عم هوكا؟ ساعتها بيرد عليه وبيقول له المعذرة يا سيدي بس ده واجبي كان لازم نعمله يعني واقبض على المجرمين. المهم ان الرئيس بيفك من كلامه وبيقول له سيبه يمشي، بس هوك مش محتاج اصلا، لانه اثناء ما هم كانوا بيتكلموا فوق كان عمال يحاول انه يكسر باب الاوضه بتاعت السجن بتاعته، وحارس السجن كان بيقول له اهدى يالا، بس فجاه الباب بيتكسر وبينزل هو والباقي
الباب على الحارس وبيقتله. وبعدها خد المفتاح من جيبه وراح للمخزن وخد الأسلحة بتاعته وخرج من باب السجن عادي. وده طبعا كان كفيل انه يسبب ذعر في السجن علشان هرب. وفي الوقت ده عند بطلنا الرايق بيكون سارق موتوسيكل الشرطة وماشي حاله حال نفسه، بس فجأة في أسطول من عربيات الشرطة بيجري وراه، فبيقوم هوك قاطع كاوتش العربية النقلة عشان يوقع العربية الكبيرة دي على الشرطة، وبكده بيكون عطلهم بنجاح وقدر يهرب منهم كمان. بس فجأة وهو ماشي عادي المحقق بيضرب النار على كاوتشيات الموتوسيكل بتاعه، فبيخبط في أحد الأسوار وبيقع تحت لمسافة كبيرة. بس بطلنا معمول من حديد بيقوم وبيطرع جسمه وبيبص للمحقق بابتسامة سمجة وبيمشي عادي جدا. وعند دايجو بيكون عمال يتدرب في أماكن كتير، إيش نص البحر، ويحاول يقتل قرش عملاق، وتحت أنهار بتنزل عليه عواميد خشب بيحاول يقطعها، ووسط النار علشان يتدرب على صد ضربات هوك، يعني تمرينات تخليك من النوع الجبار. وبعدها ب3 أيام بعد تمرينات مكثفة بيجي ابن زعيم العصابة اللي كان وعده بإنه يقتل هوك. المهم بيكون معاه عدد كبير جدا من رجالته، وساعتها بيقول له 3 أيام خلص وخلاص ولسه ما قتلتش هوك. بس دايجو بيكون عايش زي الميت بالظبط، ولا سامع اصلا ولا شاغل باله باي حاجه. وساعتها بيجي واحد من رجالته بيقول للزعيم ان هوك هرب من مركز الشرطه. ساعتها ابن الرئيس بيقول له خلاص انت دلوقتي حياتك ملهاش اي قيمه. هو بيامر الحراس انهم يقتلوه، وفعلا 2 منهم بيقعدوا يضربوا فيه وبيوقعوه. ولكن فجاه دايجو بيفوق لهم وبياخد وضعيه غريبه وبيقول لهم انا مش عايز اقتلكم فسيبوني امشي في حالي، ساعتها بس هقرر ان انا اسيبكم تعيشوا. بس فجأة واحد بيتهور وبيهجم عليه، فبيقوم قطع له ايده، وبعدها بتقوم عركة دمار، ضربات احر من النار، واللي بيهجم على دايجو بيتشرح بالمعنى الحرفي. وفي اقل من 5 دقايق بس كان قاتل كل رجالة ابن الرئيس. ولما ابن الرئيس بيرفع عليه المسدس قام قطع له حتة من شعره وقال له ما تعترضش طريق تاني. ساعتها الواد بيخاف وبيقول له ماشي يا باشا ماشي. وعند الحرامية اللي تم القبض عليهم من المحقق فجأة المحقق بينزل من العربية عشان يشوف صخرة غريبة، ولما بيقرب بيلاقي هوك ناطط على عربيته وماسك فاسه. وانك ما تشوف الا النور يا معلم، عمال يلوش جوه العربية عشان يقتل الحرامية، بس ولا ضربة بتيجي فيهم للأسف. ولكن فجأة المحقق بيضرب عليه نار، بس بطلنا الجبار بيصدها في فاسه، وبعده بيرد عليه ولا احسنها سلاح ناري، وفعلا بتصيبه في رجله وبتوقعه. ساعتها هوك بيقول له ما تعترضش طريقي عشان ما تكونش سماد. وقتها الحرامية بتستغل العركة دي في انهم يهربوا من العربية، بس هوك بيروح وراهم، واول ما بيبعدوا سكة بسيطة عنه بيكسروا الكلبشات بالمسدس، بس برضه هوك بيجي فبيطلعوا يجروا، لقوا معبد غريب قاموا دخلوا جواه علشان يستخبوا من الحاج هوك. بس ساعتها بيكون قرب من الحتة اللي مستخبين فيها جامد، عمال بيبحلق شاكك بس بيفكوا من الحتة دي. والحرامية بياخدوا نفسهم، ولكن فجأة الحيطة بتتدمر على راسهم. بيقول لهم بقى تعملوا انا عليا الحيلة الحمضانة دي؟ الحرامية حرفيا متخرمين، ايش اللي دخل ايده في حديدة واللي دماغه اتفتحت. وساعتها بيجي دايجو، وقتها الحرامية بيطلعوا يجروا، ولما هوك بيروح علشان يجري وراهم بيقف قدامه دايجو بكل ثقة، خد وضعية القتال وفعلا هجم عليه. بس هوك قدر انه يمسك سيفه، ولكن ده مش نفس دايجو بتاع زمان يا عم هوك. ايوه عمل شقلباص في الجو وجرحه في ايده، بس عمك هوك مسكتلوش وضربه ضربة طيرته فوق المعبد. ومش بس كده لا، ده قطع له جزء من كتفه. وهل تفتكر ان هوك هيطلع له؟ لا يا باشا، هو اللي هينزل له. فعلا هوك بدأ يكسر في المبنى، الحرامية مستخبيين عمالين يتفرجوا ومذهولين من الاتنين. المهم قدر فعلا انه يوقع المبنى ومعاه دايجو. بس في حاجة غريبة في دايجو، هوك بيهجم عليه وبيرمي الفاس بتاعه في اتجاهه، ولكن دايجو فعل قدراته قطع له الفاس بتاعه. بس هوك بيهجم عليه مرة تانية وبيقطع له نص دراعه. بس انت الخسران يا عم هوك، دراعه كله بيطير. بس الاتنين الاساطير بيقوموا من تاني، هوك هيقاتل دايجو بايد واحدة. صدق الشاعر عندما وصف القتال، سقط سيفه ولم تسقط عزيمته. المهم القتال بيبدأ، هوك بيهجم على دايجو بيعرف يصدها، بس بيهجم عليه من تاني، ولكن في حركة سريعة جدا من دايجو كان قطع له راسه. بس كل ده كان في خيال هوك، اتخيل ان ده اللي هيحصل له لو هجم عليه بايد واحدة. وقتها بيقول لا يا عم وعلى ايه، انا خلاص خسرت، يعني انا في الاخر لسه قايل 200 شعر علشانك، وبعد كل ده يطلع كل الكلام ده في الخيال؟ اما انت عيل خواف بصحيح. على العموم دي كانت حاجة سريعة كده يا صديقي، وانتهى فيلمنا لحد